علاقة السياسي بالإعلامي هي علاقة حتمية. طبعا علاقة ممتدة في الزمن، كانت قبل هذه الندوة وستظل بعد هذه الندوة، لأنها علاقة ما بين جوج الفاعلين اللي ما يمكنش تكون الدولة الحديثة بدون ما. طبعا هي هذه العلاقة قد ينتابها في بعض الأحيان لحظات هدوء، لحظات سكون، وفي بعض الأحيان قد تعيش لحظات توتر. طبعا التوتر مطلوب في العلاقة ما بين السياسي والصحفي، ما دام أن السياسي يحاول جهد الإمكان ترك العديد من المعطيات والأخبار في مكتبه، والسياسي همه الأساسي أو الصحفي همه الأساسي هو البحث عن تلك المعطيات ونشرها للعموم. إذن دائما هناك صراع حول المعلومة، حول السلطة، حول العلاقة ديال الصحفي مع السياسي ستظل. لذلك اليوم هذا اللقاء هو مهم، لأنه في كل لحظة يحتاج إلى تمرين ويحتاج إلى قراءة جديدة، خصوصا في ظل السياق السياسي والاجتماعي الذي نعيشه. تفرض هذا النوع من النقاش للوصول إلى مشروع وصفة لعلاقة السياسي بالصحفي. طبعا لن نصل إلى هذه الوصفة الكاملة ما دام أن الصحفي مهمته الأساسية أن يتابع القطارات التي لا تأتي في وقتها وليست القطارات التي تأتي في وقتها، وهذا هو الذي يزعج السياسي. السياسي يريد صحفيا يسوق مواقفه وآراءه، والصحفي يريد أخبارا ينشرها للعموم ولو كانت يعني مهددة أو مسيئة للسياسي.